السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نهاركم مبروك. كتعاودوا؟ كلشي لاباس؟ اجواء رائعه البحر وغادي نشاركها معكم كما كتشوفوا. وقلت علاش لي ما نشاركش اجواء زوينه مع المتتبعين ديالي، مع خوتي خارج المغرب وداخل المغرب والجاليه المغربيه. واحد جو زوين في جهه مرقاله، بحر مرقاله، بغيت نشاركو معكم. واحد الجو زوين صراحه الله، بزاف بزاف. وما تنسونيش من اللايكات ديالكم ودقوا الجرس باش يوصلكم كل جديد في قناه ادم، وتابعوني الى الاخير في هذا النهار الزوين. دابا هذه هي مرقاله، ودابا غنطلعوا للزهاني. تما كيعوم مع بنادم كبير ورجال، كاينه شي العيالات بزاف، اغلبيه كاينه رجال. وتابعوني الى الاخير. كما كتشوفوا حنا طالعين للزهاني، هذه هي طريق الزهاني. هذه هي الطريق ديالها كما كتشوفوا، واحد المنظر رائع هنا.
نجمعوا الوليدات ونطلعوا نتغداو. والى اللقاء في فيديو جديد، وما تنسوناش من اللايكات ديالكم ودقوا الجرس باش يوصلكم كل جديد في قناه ادم. وشكرا على المتابعه.